منذ أيام قليلة. حقيقة قلت وسأقولها، فقدنا الرجل الطيب، فقدنا الأب الحنون والمربي، وكرة الجول. جول أول لنادي البركانية مع الطيب الذكر مصطفى مديح، مع المغفور له مصطفى مديح، مع السيرة الحسنة لمصطفى مديح. جاءت اللقطة، جاءت الهجمة، جاءت الكرة البركانية، وجاءت الضربة الرأسية. هذه الإعادة، هذه الرأسية منك يا فرحان، منك يا محمد يا فرحان، حطها لك من الكاس على المقاس يا الكاس، على المقاس يا الكاس، بالرأس في الشبكة الفاسية، بالرأس في الشبكة الفاسية. 1-0 لنادي البركانية، 1-0 لنادي البركانية. فرحان يا فرحان، تفرح الجماهير البركانية، وتطلق العنان المدرب منير الشعواني. استيريا يا منير، استيريا يا الشعواني، فرحان الذي يفرح الجماهير البركانية. الميدان للجهة اليسرى، لمن سنعود للمتوجين، سنعود لسجل المتوجين، ولكن الهدف يشعل النهائي. جول، جول، الواف يعود لبيانكونيري، لا يستسلم، ممثل العاصمة العلمية لا يستسلم، يعودون بسرعة. يا من ردة فعل جماهير الواف، ومع المؤازرة من جماهير المغرب الرياضي الفاسي، ويليامسون كوندو براسية يفاجئ الدفاعات البركانية. شوف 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 الإعادة، شوف الإعادة. ضيوف، ضيوف كان ضيفا ثقيلا على الدفاعات البركانية، ضيوف كان ثقيلا، ضيفا ثقيلا على الدفاعات البركانية. هذه الإعادة، لمسة وتحضير داخل منطقة الجزاء بنفس الطريقة، ولكن الوضعية والمكان يختلف. بالرأس، بالرأس، لست أفضل مني يا فرحان، لست أفضل مني يا فرحان، وافرح افرح يا أغني. ولو أن لازلنا في بداية الشوط الثاني، يا لا من بداية للجولة الثانية. ردة فعل منير الشعواني على أعصابه، هدوءك يا الشعواني، هدوءك يا الشعواني، مباراة لا تتحمل كل هذا الضغط يا الشعواني. أعرف وأقدر شعورك، أنت تريد أن تدخل التاريخ، أنت تريد أن تكون أول مدرب يحقق لقب كأس العرش مع فريق النهضة البركانية، ولكن حتى الواف حقه مشروع في الإطاحة ببركان، في الفوز. ولكن اللمسة الأخيرة غابت، بكر الهلالي في تنفيذ الضربة الحرة داخل منطقة الجزاء. فرصة، جول، جول، ناجي ناجي، ومع بركان تنجو، تنجو من كمين الواف، بركان تنجو من كمين الواف يا الناجي، الناجي نعم يقول، بركان مرت من هنا، بركان سجلت هنا، بركان تعدل هنا، بركان تنجو من كمين الواف في الوقت البدل الضايع. يا لا من نهاية مثيرة، الناجي، الناجي، سوى التغطية الدفاعية، يقول الحمياني هات من الشباك، جيبة جيبة من الشبكة. بركان حاضرة، بركان لا تستسلم، بركان لا تعرف المستحيل. السيادة الشرق يعودون، السيادة الشرق يسجلون، السيادة الشرق يعدلون في هذه اللحظات.